أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. ما شاء الله، سبحان الله. الذي خلق فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. ما شاء الله، ما شاء الله، سبحان الله. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين. ما شاء الله، ما شاء الله يا شيخ، جميل ما شاء الله. اللهم زد فزد. كراما كاتبين يعلمون ما تقول. ما شاء الله. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك. ما شاء الله، سبحان الله، بالله التكبير، بالله التكبير. ما شاء الله، بارك الله يا شيخ. في أي
صورة ما شاء ركبك. الله الله الله. كاتبين يعلمون ما تفعلون إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم. ما شاء الله ما شاء الله، بالله التكبير بالله التكبير. عالمي محفل قرات، عالمي محفل قرات. قاری عنایت الرحمن صاحب، قاری عنایت الرحمن صاحب، علماء دیوبند، علماء دیوبند. ما شاء الله. إن الأبرار لفي نعيم. الله. وإن الفجار لفي جحيم. الله الله. ما شاء الله. أحسن أحسن. يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين وما أدراك ما يوم الدين. ما شاء الله يا شيخ، حلاوة حلاوة، بارك الله في عمرك. إن الأبرار لفي نعيم. ما شاء الله. تفضل تفضل أيها المستمعون الكرام، اجلس تفضل تشريف ركه. وإن الفجار لفي جحيم. ما شاء الله ما شاء الله. बैठ जाएं. يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين وما أدراك ما يوم الدين. ما شاء الله. سبحان الله سبحان الله يا شيخ جميل. ما شاء الله. اللهم زد فزد يفتح عليك. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا. الله. والأمر يومئذ لله. الله.
لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله ما شاء الله، سبحان الله يا شيخ، جميل ما شاء الله. إنا أنزلناه في ليلة القدر. الله ما شاء الله ما شاء الله، بارك الله. الله وما أدراك ما ليلة القدر. ما شاء الله، حياك الله يا شيخ، حياك الله. اللهم زد فزد. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. الله ما شاء الله، سبحان الله يا شيخ، حلاوة. ليلة القدر خير من 1000 شهر. الله تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم. الله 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 يا شيخ. والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام. ما شاء الله ما شاء الله، سبحان الله. هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيم.